بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. أهلا وسهلا بكم على قناة مدنت. معكم محدثكم سامر حمودة. راح نكمل الحديث عن برنامج الشورت كات. اليوم راح نتعلم مع بعض كيف نعمل تأثيرات على الصوت والصورة. راح نجرب بعض التأثيرات يعني الافكتس أو الفلترز. هي هون عادة بيسموها فلترز. لاحظوا هذا التاب اللي هون اسمه فلترز. ولكن قبل ما نفوت بالفيديوهات الأساسية بس راح نشرح مسألة بسيطة. ولكن قبل ما نبدأ بالدرس الأساسي راح أشرح بس مسألة بسيطة سريعة فيما يخص الصوت والصورة. عندي مثلا هذا الفيديو سوف أضعه بالبلاي ليست. طبعا مجرد ما أضعه بلاي ليست راح يفتح عندي هون. هو هذا فيديو أنا كنت صورته فيما يخص موضوع الإكسل فيما سبق. أنا راح أسحب الفيديو من هون ونزله على منطقة العمل تحت. راح نلاحظ مثلا عندي هاي المساحة أنا ما بدي إياها، راح شيلها وأضغط إكس حتى عفوا لأن التعليم كان بالعكس. هذا الملف، طبعا هذا الملف فيه صوت وصورة. نسمع مثلا هكذا. مرحبا، كيفكم؟ درس سريع بالإكسل. طيب كيف فيني أفصل الصوت عن الصورة هنا؟ طبعا أولا بعمل رايت كليك على ملف الفيديو. في عندي هون اللي هو اسمه Detach Audio بالمول. نرجع نعيد، عفوا هذا البلاي هيد. رايت كليك مول Detach Audio. مجرد ما اضغط عليها لاحظوا فصل لي الصوت عن الصورة. اصبح عندي هون فوق ملف كامل فيديو، في الاسفل ملف الصوت. في حال اذا انا كنت حابب اعمل تأثيرات معينة على الصوت او اخفي الصوت او شيل الصوت. طبعا اذا كنت حابب اخفي الصوت في طريقة ثانية راح نرجيكم اياها. يعني مثلا بننزل الملف، عفوا كنترول زد، ننزل بالاوديو، ننزل الملف هنا وفينا نعمل عليه فلتر او افكت او تأثير معين. نفس الغلطة نعتذر، معلمين الملف الغلط. بنعلم الملف ونروح على الفلترز، نفتح نضغط على الزائد هنا حتى نعمل اد فلترز. طبعا الفلترز في واحدة اسمها فيفورت تاب نعتبرها، فيديو فلترز للفيديو وفلترز للاوديو. راح نيجي على فلتر الاوديو نضغط عليه لحتى يبين لي الفلترات الخاصة بالاوديو، ونختار الفلتر اللي اسمه gain and volume. هذا اللي هو هيك. بهالحالة انا راح اقدر انه مثلا اعلي او اوطي الصوت من هون من خلال الليفل. نزل الصوت او وطي الصوت. هلا انا ليش حطيت انه هيدا بس لحتى اوضح كل شغله. الصوت دائما بيظهر بهذه المنطقه، هذول الخطين الخضر. كل ما عليت الصوت بيعلى الصوت لفوق من هون. لاحظوا الان انا وطيت الصوت مثلا. لاحظتوا مثلا هلا انا خفضت الصوت، لاحظتوا كيف نزل الخط. اذا عليت الصوت الطريقه الثانيه. هلا هو في مشكله هون بالفرق، نعمل سكرول اب وداون بدون ما يتغير وبس هيك. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم وان شاء الله. لاحظوا هون لان عليته صوت كثير طلع الخطين وصلوا للون الاحمر. هذا الوصول الى اللون الاحمر غير مرغوب فيه ابدا، فمشان هيك لابد انه تنتبهوا على هذا الموضوع انه ما توصلوا الى اللون الاحمر. طبعا هذا الزر هون ريست تو ديفولت، اذا ضغطته راح يرجع الى المكان الاساسي. هذا الزر هو يوز كي فريم. كي فريم راح نحكي عنها بوقتها، ما راح نحكي عنها هلا. هيدي بس الفكره البسيطه اللي كنت حابب اوضحها بما يخص الصوت. راح نشوف التأثيرات مرة ثانية على الصوت فيما بعد. راح نشيل هذا الملف، ما راح نشتغل عليه. نعمل له من هون ديليت، رايت كليك نعمل له روف شيفت اكس او نضغط عليه رايت كليك ونعمل له روف. راح نحط ملفاتنا اللي راح نشتغل عليها اللي هن هول 3 ملفات عشان نعمل تأثيرات على الفيديو. طبعا راح نضيف ملفات ايضا الصوت. راح نروح على اليوتيوب ميوزك، راح نعمل كنترول اي حتى نعمل سيلكت اول ونضعهم هون.
طبعا انا راح اضيف عليه مقدمة بعدين الفيديو، بس انا هوريكم بس هون شو راح اشتغل. هلا اذا جينا مثلا الى هذه الفيديوهات، ولنفرض جينا الى هذا الفيديو، سحبته هون ونزلته في هذه المنطقة، راح يقعد هون. هذا هو الفيديو، هذا ما في صوت، فيديو قصير جدا. نرجع الى الاول. طيب انا بدي اعمل مثلا فلتر على هذا الفيديو فيما يخص خلينا نقول الالوان. وهون كمان بحب اوضح فكرة قبل ما اعمل هذا الفلتر، انه يفضل اذا كنت حابب تعمل اكثر من فلتر على الفيديو انك تقوم بعمل تقطيع للفيديو. يعني مثلا انا لنفرض انه بدي اعمل هذا القسم يكون عليه فلتر وهذا القسم يكون عليه فلتر، فبضغط بس على هذا السبليت، يصير عندي 2 فيديو، هو نفس الفيديو ولكن صاروا 2 فيديو. انا اللي حاعمله هلا مثلا حاضغط هون اد، حروح على الاوديو وراح اشوف الافكت اللي اسمه color. في عندك color grading وفي عندك contrast، في اكثر من يعني خيار. راح اخذ الكالر جريدنج مثلا، هذا الكالر جريدنج فيني انا من هون غير بالالوان مثل ما بحب. مثلا طبعا مش عم يظهر التأثيرات لانه لاحظوا انا كنت في اخر الفيديو، هذا عفوا انا ما انتبهت عليه انه البلاي هيد كان على اخر الفيديو، فمشان هيك ما كانت عم تظهر التأثيرات. فلاحظوا مثلا كيف لما غيرت مثلا هلا هيك زاد الازرق، هيك مثلا رجعنا مثلا تقريبا مثل ما كان اللون. هون مثلا اذا حبيت انا اوضح او اخذ اخضر اكثر، ازرق اخضر، يعني بحيث انه اشتغل بالالوان مثل ما حبيت. طبعا فيني دايما اعمل ريست من هون بهذه الازرق. طيب انا عملت ريست مثلا، فيني اعمل مثلا انا خلي هذا مثلا ياخذ اللون الاحمر، لاحظوا كمان كيف انه اذا زدته كثير ممكن يطلع على لاحظ مثلا. فاذا شغلته ورجع مثلا الان الى اللون الطبيعي على سبيل المثال. عملنا فلتر مثلا، نفس الوقت مثلا كمان هون مثلا فيني اعمل فلتر اخر، مثلا اجي على المنتصف مثلا او قبل المنتصف، خلينا نقول هون ونعمل سبليت وناخذ هذا القسم الصغير ونضيف له فلتر ويكون مثلا الجلوب او البلور عفوا، يعني هذا البلور بوكس. البلور بيصير بيعطيني بريزت، خليها ديفولت. لاحظوا هذا البلور كيف كل ما زدته كل ما زاد الضبابية. مثلا انا ممكن اخليه هيك كبداية وبيرجع يطلع الفيديو مثلا بهالشكل على سبيل المثال. طبعا انت عندك خيارات كتير تشتغل فيهم. مثلا ايضا تأثير تاني، ولكن قبل ما اعمل التأثير التاني راح اوضح لكم شغله مهمه هون، انه انت لما تزيد التأثيرات راح يبطأ العرض هون. لحتى تحسن العرض بدك تروح على السيتنج، تضغط على بروكسي وتضغط على يوز بروكسي، هذا بيحسن الموضوع. يس راح نغلق البرنامج. يس حتى بس نحفظ هذا listen to. عفوا هذا بالمكان الغلط، لحظة نروح على الشورت كات ناخذ هذا العنوان، نصغر هذه الشاشة شوي. طبعا مثلا هون راح نعمل مثلا، هون عملنا بلور، هون مثلا راح نعمل قسم آخر ونحط عليه فلتر مثلا نخليه لنقول بالكالر جريدينت، نعمل له ريسيت. هنيجي على هذا القسم مثلا نقوي مثلا الأزرق شوي هيك على سبيل المثال، ونضيف فلتر كمان اللي هو
الجلو بدل البلو نستعمل جلو حتى نشوف الفرق. هذا جلو مثلا، راح كيف صار الفيديو. طبعا هذه تأثيرات بسيطة احنا عم نعملها. القسم الثاني مثلا هذا راح نتركه مثل ما هو، ما راح نغير فيه شيء. بنيجي للفايل الثاني مثلا بنحطه هون. مثلا كمان نعمل تأثير معين، نيجي نقطع من هون ونقطع قسم تقريبا مقابل نفس المسافة ونحط تأثير اسمه جليتش. يعني أنا بس عم أورجيكم كيف ممكن نتعامل مع التأثيرات، يعني مش أكتر من هيك، لأنه في كتير تأثيرات. هذا جليتش وهذا أيضا هون نحط له جليتش حتى نشوف كيف راح يطلع التأثير. مثلا إذا كنا واقفين هون راح كيف صار، ولما قلبت الصورة كيف صار. أيضا مثلا هون فينا ناخد هذا القطعة هيك، ناخد هيدي ونضع فلتر فيد اللي هو فيد اوت فيديو بهالشكل. يعني لما يكمل لاحظتوا كيف التأثير. ونيجي للفيديو اللي بعده ونحطه هون وناخد قسم منه. طبعا انا عم باخد اقسام لحتى انه بس ارجيكم انت لك الخيار، ممكن ان تاخد قسم او تعمل على كله انت براحتك، بس هيك يطلع العمل اجمل وافضل. وايضا ناخد فلتر اللي هو الفيد ان. بهالشكل. يعني اذا حركنا راح هذا فتح هذا. طبعا هون لانه شوي الفيد طويل، تعالوا لاحظوا احنا بس نحط من هون فينا نقصر. عفوا طلعت على الغلط. فينا نقصر المسافة، مثلا هو اخد ثانية وهون نفس الشيء اخد ثانية. فينا من هون ننقص فترة، خليها مثلا هيك، ومن هون ايضا نعمل نفس القيمة. يعني بهالشكل. هذه بس مجرد تأثيرات بسيطة، يعني عندك الكثير من التأثيرات اللي ممكن تنحط. أيضا مثلا فينا من هون نقطع، ناخد مثلا هذا تأثير الويف. لاحظوا مثلا. طبعا هذه تأثيرات انت فيك تتحكم فيها، وهون فيك تتحكم بالمستوى الويف كيف بدك اياه هون الى اخره. يعني مثلا لاحظوا هون كيف صارت الصورة، لانه كثير طلعت الويف، فاحنا فينا مثلا راح نخليهم هيك، نعتبر انه وكأنه هذه هي الاعدادات. خليها هيك على سبيل المثال. يعني هذه نوع من التأثيرات. التأثيرات مثل ما شفتوا في كتير تأثيرات، انت بدك تصير تفتحهم واحدة واحدة وتجربهم على راحتك. راح نضيف هلا صوت قبل ما ننهي العمل بالنهاية بشكل نهائي. يعني تقريبا هو العمل كله حوالي 30 ثانية بس، مش أكثر، مش طويل يعني. طبعا كما ترون الصوت طويل. بنروح على هذا الزر من هون مثل العادة حتى نوصل على الآخر. أتمنى أن نقص على الكل لهون هيك، ونتأكد أن الأوديو معلم، وبنعمل سبليت. بدنا نعلم هذا، نقول له نضغط على حرف الإكس
لحتى ننهي. هلا عندي هذا الصوت، لاحظوا هو الصوت اساسا بادئ بشكل واطي وعم يعلى، يعني هو عامل كانه عامل فيد. فنحن حنيجي على اخره ونعمل اد فلتر، نروح على الاوديو ونقول له فيد اوت بهالشكل مثلا، خليها ثانيتين بهالشكل. هذا شغلنا. طيب نفس الشيء بالنسبة للفيديو، هو عم ينتهي كمان فينا نعمل له فيد بحيث انه كمان ينتهي بنفس الطريقة. إذا هذه كانت التأثيرات فيما يخص الشورت كات. التأثيرات مثل ما شفتوا في كثير من التأثيرات، يعني احنا حنحاول في دروس قادمة ان شاء الله نشرح اكثر عن التأثيرات، ولكن انا بس هذا كان مجرد شرح سريع بسيط عن ما هي التأثيرات وكيف فينا نستعملها. الآن بعد ما خلص الملف أنا فيني بكل بساطة أعمل له إكسبورت مثل ما عملنا المرة الماضية. طبعا نضغط كنترول إكس حتى نعمل سيف. بتمنى يكون هذا الدرس نال إعجابكم، وما تنسونا من صالح الدعاء، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديوهات حتى تعمل الفائدة أكثر على الجميع. دمتم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.